عليكم j'espère que vous allez bien. اليوم كنتلاقاو فيديو جديد هنا على القناه فيديو ماكياج. صافي تري لونطون ما درناش توتو انصامبل. رحنا شفنا دخل الخريف بدا شويه كيبرد الحال اكسترا وكنتوحشوا دونك لي ماكياج هكا شويه شارجي في لي طون مارون اورانجي بوردو اكسترا. دونك قلت اليوم نشعل الكاميرا ونتوجدوا انصامبل. كنت غادي نتوجد باش نفيلمي فيديو وقلت علاش فيو كنت غادي ندير فريمون ماكياج تري اوتونال علاش ما نشعلش الكاميرا ونديرو معكم. دونك جيسبر فريمون هاد الفيديو هادي تعجبكم. دوكو هذا لو افون كندير لكم لا فيديو ديماكيي وغادي نمشيو دقه انصامبل. ما غاديش نديرها اون فوا اوف تشهيت نديرها هكايا ندويو انصامبل ونتماكياو اون ميم طون. كنا ديجا درناها في ان لايف انستغرام وعجبكم بزاف. دونك جيسبر حتى هاد لا فيديو هادي تعجبكم. اي دوكو سي بارتي ندوزو نيشان الميك اب. اول حاجه غادي نديروها في هاد لا فيديو هي غادي نجيو نوجدوا البشره ديالنا باش تستقبل الماكياج. وانا كنستعمل لا كريم هيدراتون ديالي كوم باز. دونك لا كريم هيدراتون ديالي هي هادي سي لا كلينيك لا مويستر سيرج. هادي سي لا اكسترا سي لا انتونس ماشي ما اكسترا حتى حاجه سي لا انتونس. دونك انا كتعجبني الي سو فورم un peu crème un peu grasse épaisse mais elle est à base d'eau كتعجبني بزاف. انا هاد اليامات ما بو elle est très sèche et très شنقول لكم très sensible réactive و tout ce que vous voulez. دونك غادي نجي ندير لها هاد لا كريم هادي باش نرطبها وباش نابليكي الماكياج. et d'ailleurs هاد لا كريم elle est excellente comme base. انا بدا كيعجبني بزاف لي في ديالها sur la peau. Et voilà, c'est fait. Donc d'abord on a le fond de teint. On a qu'à mixer deux fonds de teint. Néanmoins juste avant de نهضر لكم على هادي c'est une éponge de la marque ELF اللي اكتشفت غير هادي شي سيمانه ونص تقريبا. دايره $6 شريتها من امازون جايز واعره. انا كنت ديما كنصيد كنشري لي بيوتي بلاندر ب $30 ولا مع $26. سي اكستريمومون شير ان بيوتي بلاندر و سي جوست اون ايبونج اون فيت اللي غدير بها الماكياج واللي كتخسر ابري ان مور. خصك تعاود تشري سورتو انا كنت ماكيه بزاف اي تو. دونك اكتشفت هذه اي فاش قارنتها مع لا بيوتي بلاندر فرانشمون هذه جو جيرلز. الا عندكم او ال اف الا تقدروا تشريو هاد الماركه هذه فرانشمون واعره اي سي لا ميم كاليتي كو بيوتي بلاندر. لي تري ليجير. دابا راني مفزقاها. هاد التيب ديبونج ضروري خصكم تفزقوه قبل ما تستعملوه. غنوريكم شريت بزاف فريمون تيلمون عجبتني شريت بزاف باش ندير لو ستوك. غنوريكم الفرق ما بين ليبونج فازقه وليبونج ما فازقاش. شوفوا غير لا طاي بعدا. وهذيك تعجبني فيها هاد لو كوتي بور بيان ابليكي لو فون دو تان كتعجبني بزاف. انا كريم الاساس اللي كنستعمل جوج هاد الايامات كو جيم ترو. كنميكسي نارس لو راديانت لونغ وير فاونديشن اون تانت مون بلون افيك لا سي كريم ديال ايت كوزميتكس. لا سي كريم تاع ايت كوزميتكس سي شنو نقول لكم سي لان دو مي ميور فون دو تان. انا غادي نقربها لكم باش تشوفوها مزيان. هاي كيفاش دايره هادي جايز. انا جو سيكو بزاف البائعات في فيسبوك وفي داكشي في المغرب كاينه في فرنسا بلجيكا كندا كاينه. الكفرج ديالها مخير. شنقول لكم لو روندو ديالها مخير. جو لادور il reste toute la journée elle ne bouge pas. bref هذا سي لو ميور فون تان. وكنميكسي مع هذا لو نارس لحقاش هذا لطات شويه مغلوقه عليا. دونك كنميكسي مع هذا نيت بور لو فلويديفي واحد شويه وباش نردو بلو غلوي لحقاش هذا اللي تري غلوي. هذا سي لو فون دو تان دو شي نارس. ها هو هذا كيفاش داير اون تانت مون بلون. فوالا هنا عضاتني قرصتني ناموسه في وسط الوجه ماشي حبوبه هادي دي ناموسه كتحكني اون بليس. دونك غادي نحاولوا نغطيوها مزيان. انتما كيما كتشوفوا لو روندو لي سوبر ناتوريل. الانتي تان اللي غادي نستعمل اليوم هو هذا لو سوبر سايز ديال ميك اب ريفولوشن. صراحه كيعجبني اون فيت و علاش كيعجبني هو بالضبط هو البرودوي زوين الكاش بيان ايتو ولكن كيعجبني بزاف لومبو ديالو. انا غادي نوريه لكم فريمون راه كبير الي انورم اي دوكو كيعجبني كيجيني ساهل كيجيني عملي. فوالا دونك غادي نستعمل هنايا. ما كنديرش بزاف انا تاع لونتيسون كنبغيش ندير بزاف تاع لا ماتير تحت عينيا كنحس بيه بحال كيتقال. وبلوطخ كوتي تاع ليبونج ديالي غادي نجي استومبي تو دوسمون كيما كتلاحظوا فريمون لو فيني ديالو غسال. قبل ما ندير لا بودر ديالي غادي نجي نحدد واحد شويه الوجه ديالي اون بيريود دوتون ايفير. جادور فيغ سا اي كنستعمل هاد الكونتور ستيك ديال كلينيك. دونك فوالا غادي نجي ناخدو وغادي نجي نحدد به هكا شويه الوجه ديالي من هنا شويه هنا النيف ديالي. جيم بيان فيغ سا. بيان سور سي اوبسيونيل vous êtes pas obligé de le faire. انا غير الصراحه فاش كيكون هكا يبرد الحال اي تو جيم بيان فيغ سا. غادي نجي ندير شي هنا هكا هنا شويه هنا وهنا. غناخد ان باسو بحال هكا وغادي
ندمج لو تو كمسا دوسمون. تقدروا تدمجوه بالبانسو كيما تقدروا تدمجوه بليبونج سي كون فولي. انا مولفه كنديرها بالبانسو داكشي علاش خديت البانسو ديالي. بوغ لو نير غناخذ ان بانسو بحال هكا ولا غادي نحدد به النيف ديالي باش نكون بريسيز. شي شويه هنايا pour créer une illusion de petit nez en boule. d'ailleurs في انستغرام ديما كندير هادي باش كنكون غناخد عارفه راسي غناخد شي صوره في انستغرام وكيتحب لكم بلي جو روتوشي مون ني alors que pas du tout c'est juste du maquillage. لا بودر اللي غادي نستعمل اليوم هي هادي ديال هدى بيوتي ما بقى ليا فيها والو ما مقربات تقدر تمشي نشريها مي سينو كتعجبني بزاف لحقاش كتثبت مزيان الماكياج. كيما قلت لكم اليوم ندير ان تورناج ندي دو تورناج من موراها لا فيديو دونك هادي سي لا بودر ايديال لحقاش كتثبت من داكشي الرفيع. دونك غادي ناخذ ليبونج ديالي غناخذ لا بودر وغادي نجي نورك هنا. ما غاديش ندير بيكين غادي غير نجي نثبت في البلايص اللي كان حيت عندي انا لابو ميكس دونك البلايص اللي كيوليو دهنيين بزاف هما اللي غندير فيهم الطريقه. سينو ابري لو ريست تاع الوجه غندوز عليه بالبانسو. فوالا كتعجبني هاد لابودر هادي اوسي لحقاش كتليسي مزيان البشره ديالكم وكتعطي بحال une illusion بحال درتو ان فيلتر انستغرام. سي فريمون تري بيزار جو لادور هاد لابودر. دابا غادي ناخذ ان غرو بانسو هكا غناخذو لابودر غنثبتو الوجه داكشي اللي بقى. دابا ملي مثبتنا مزيان الماكياج ديالنا غنجيو نعطيو تاع الالوان لهاد الوجه باسكو فريمون اون ديري ان فانتوم. غناخذ هاد لا باليت هادي. في هاد لا فيديو كندير لكم لي برودوي اللي كنستعمل ديما كل نهار صدي خديت لا تروس الميك اب ديالي ديال كل نهار ولي برودوي اللي فيها هما اللي كنوريكم في هاد لا فيديو كومسا منها كتشوفوا لي برودوي اللي كنستعمل ومنها كندير ماكياج تاع الخريف. دونك هاد لا باليت هادي تاع بينيفيت هادي عندي دوبي 3 ans. اي وي صافي 3 سنين باش شريتها يا هادي مازال مخيره. سي تري بون انفستيسمون هاد لي باليت هادو تاع بينيفيت اللي فيهم بلوزيغ فار فريمون كيدوزو لكم ايبر. شوفوا هذا الاولى راه كتستعملو تقريبا كل نهار دوبي 3 ans هو بون سي فري كتكرزو ولكن مازال فيه ميتين. غادي ناخذ هاد البانسو هذا تاع ريل تكنيكس اللي داير بحال هكا. هذا كيعجبني بزاف لي بانسو تاع ريل تكنيكس فريمون اي سون با مال. دونك هذا كيعجبني بوغ التحديد هكا و بوغ فريمون بوغ ريشوفي اي فير لو كونتورينغ. دونك غادي ناخذ الاولى وغادي نجي بحال غنثبت به داك الكونتورينغ كريم اللي درت. بوغ الناس اللي عندهم الحنيكات بحالي ديما لو كونتورين و لو بلوش طلعوه لهنايا بحال بوغ ليفتي ان بو و بوغ كروزي بيان لي جو. وهاد الماكياج اللي كندير لكم راه يصلح حتى بوغ ماكياج تاع العرايس الا عندكم شي مناسبه ولا شي حاجه. انا غير جادور لو ميك اب دونك بحال هاد لي ماكياج هادو كنخرج بهم كل نهار ما عنديش مشكل. يعني سورتو كي كنفيلمي كندير تصاور اي تو دونك جو دو مي ماكيي ديما. ولكن الا جاكم هاد الماكياج ترو شارجي تقدروا تخليوه هكايا اون ايدي بوغ شي عيد شي مناسبه شي عيد شي حاجه. دابا غادي ندوز لمرحله البلوش و مي بلوش بريفيري صراحه عندي دو مارك تاع لي بلوش اللي كنستعمل غير هما. دونك اول وحدين كاينين متواجدين بارتو هما ديال جولدن روز. دونك هادو من داك العام هما عندي وكنستعملهم بزاف جو لي زادور كو سوا ثمن كو سوا بيغمونطاسيون كو سوا الوانات كلشي فيهم واعر. دوكو انا عندي هاد اللون هذا لو سوفت بيتش وعندي لو روسيت. دونك هاد لي دو عندي. سينو اون اوتر التيرناتيف مي ليجيرمون بلو شير هادو ديال كلينيك. هادو عندي كاملين فريمون عندي كلهم توت لي كولور عندي جو لي زادور. Ils sont magnifiques. Mais sinon pour هاد لا فيديو هادي غادي نستعمل هذا لو روسيت ديال جولدن روز نمره 16. هذا كيعجبني بزاف لحقاش il a des sous-tons marronnés et pour l'automne je trouve que c'est la couleur parfaite. Et voilà donc d'abord غادي ندوزو الهايلايتر. pour الهايلايتر j'utilise هذه تاع هدى بيوتي معروفه. جو بونس هاد لا باليت خرجت صافي دي زاني جلي ترو كيعجبني بالضبط هاد اللون. لا هاد اللون واش كيبان لكم سي هاد لو دوري هذا جو لادور بور لوتون. كنجبدها هادي غير في لوتون وفي الصيف كنستعملو سور مون كور هنا لي زيبول اي تو. دونك هاد لايلايتر كريم اللي فريمون بيان. دونك غادي ناخذ ان بانسو ايفونتاي. هذا سي لي بانسو هاد الزرق تاع ايلزا ميك اب ولكن ما بقاش كتخرجهم صافي فريمون لونطون. هادو خديتهم فاش كنت في فرنسا صافي 3 ans دونك مالوغوزمون ما بقاوش ديسپونيبل. مي الا بغيتو هكايا دي بانسو زوينين عندكم ايكو تولز زوينين عندكم هادوك اللي قلت لكم قبيله
ريل تكنيكس زوينين. سمعت باللي مودا براشز هما زوينين ولكن انا ما عمري تيستيتهم. عندكم لي بانسو تاع مورفي، لي بانسو تاع سيغما نتوما مخيرين، وتاع بي اتش كوزميتكس. دونك دابا غادي ندوزو للعوينات. انا اختاريت ندير هاد لو ميك اب هادي بهاد لا باليت. بيان سور هاد الميك اب اللي غنوريكم ماشي ضروري تستعملوا لا ميم باليت كو موا، تقدروا تستعملوا اي باليت اخرى اللي فيها نفس الالوانات. مي انا اليوم جو مي فيغ ان بتي كيف خرجت هاد لا باليت هادي اون دو مي باليت بريفيري عندي كاملين. هادو لي لا كوليكسيون تاع نويل تاع تو فيس عندي كاملين جو لي زادور. دونك ها هما خرجوها تلاقيها وحده ولكن فاش مشيت شريتها لقيتها روبتور مي جوبونس غيجيبوها دون با لونطون. دونك عندي لا جينجر بريد سبايس، لا جينجر بريد اكسترا سبايسي، وهاد العام خرجوا وحده ما عقلتش على سميتها مي اي سون ترو بيان. دونك هادي الاولى فريمون اون اي دون لي زورونجي لي مارون اكسترا. هادي الاولى وهادي الثانيه خرجوا داك العام. جو فو لي ميتر كوت ا كوت باش تشوفوهم. فوالا اي سون ترو بيان. اليوم غادي نخدمو بلوس بهادي لقيت جو سي با علاش هادي ال مانسبير لوتون. دونك غادي ناخذ بانسو تاع اناستازي بيفرلي هيلز. هذا هو دوك لي بانسو اللي كيجيو مع لي باليت جو لي زادور ديالها. باش غادي نبداو نقدر ندير ماكياج اللي غادي يجي اسورتي مع شعري مي با غراف. دونك جو بونس غادي نبداو. غناخذوا هادي لا كولور سينامون. هادي c'est un genre de marronné un peu jaune وغادي نخدموا به الليد، غنخدموا به لو كرو دو بوبيير عفاكم تشوفوا لي هاد لا بيغمونطاسيون دو فو. دايوغ راكم عارفين هذا هو شهر الوين، راني كنبريباري لكم دو بيل شوز بور الوين ان شاء الله. جو بونس كو لا ديرنيير سيمين ديال لو موا دوكتوبر غادي تخرج كل نهار فيديو لا ماكياج الوين. راني ديجا بديت كنصور دابا راني مصوره جوج اي صراحه جيم بوكو ديجا الريزولتا. دونك جيسبر نبقى نكمل على هادشي من توت لي مانيير. غيخرجوا دي فيديو الوين سي برومي. ديجا مونطيتهم وقديتهم وبروغراميتهم بور يوتيوب. دونك او موان بعدا دابا عندكم جوج مي جيسبر فريمون راني نقدر نكمل باسكو جي انفي دو فيغ 7 تاع لي لوك اي جيسبر نتوفق في هاد القضيه. غادي نقربكم ليا واحد الشي شويه كوم سا يبان لكم مزيان شنو كندير. دونك فوالا دابا فوزافي مون غرو فيزاج اون غران بلان. غناخذ ان بانسو بحال هكا سوبر بريسي غناخذ بيه هاد لا كولور هادي ان بو هكايا بوردو هوب. وسمعوني مزيان غادي نجي نحطها هنا فريمون في الكسره ديريكت في لو كرو ديريكت. ناخذ لو بانسو اللي خدمت به داك الصفر اللي درنا في الاول اي سون روترامبي لو بانسو ديالي غادي نجي غير نستومبي الوانات مع بعضهم وسافا دوني بحال ان اورانجي. ناخذ ان بلو بيتي بانسو ودابا غير لو بو ديالو هو شويه بلا ولو بو ديالو فريمون سوبر بريسي. وغناخذ هاد لو مارون هذا فونسي وغادي نجي نديرو بنفس الطريقه تاع البوردو اللي درنا مي هاد المره اونكور بلو بريسيزيمون وشويه سان استومبي. دابا غندير لا ميم شوز فين الاخر. فوالا دابا غادي نجي ناخدو لانتي سيرم ديالنا باش غادي نقيو لا بوبيير ديالنا. ودابا غناخد هاد لا كولور هادي ان بو بيج وغادي نطابوطيها فوق البلاصه فين درت لانتي سيرم باش نثبتو ونفيكسي. ودابا غادي ندوزو لا بارتي التحتانيه ديال العين وغادي ندير اكزاكتومون لي ميم كولور مي بالاكس سيتادير من لا كولور لا بلو فونسي لا كولور لا بلو كلير. ابخي غنعاود ناخذ لو غرونا وغادي نستومبي به لو مارون اللي درت. فريمون ما تخافوش تهبطوا مزيان
parce que c'est vraiment ce qui fait la différence sur un maquillage. كنشوف بزاف ديال البنات كيحشموا شويه على هاد الغاتشي ما كيقدروش يهبطوا مزيان بلي فا ويستامبيهم alors que c'est vraiment ce qui fait la différence sur un maquillage بحال هكا. ودابا la dernière étape غناخدو لو جون وغادي نديرو la même chose. وغادي ناخذ هاد لا كولور هادي اللي غنديرها في داخل اليد ديالي. غادي ناخذ ان كريون بور لي زو مارون هذا ديال جولدن روز وغادي نكحل به لا ميكوز ديالي باش ما تبقاش تبان بيضاء باش كوم سا ال سو فون ميو مع الميك اب. دابا غادي ندوزو للماسكارا والله شوزو كاع داكشي. انا راكم عارفين عندي دابا لي زيكستنسيون تيل دونك غناخذ الماسكارا ديالي غادي غير ندوز عليهم غير شي شويه باش ما يبقاوش هكاك شويه بويض مع لا بودر تو الميك اب فون دو تان اللي درنا افون وغير باش نشطهم واحد شي شويه بيتقادو. وهذا الماسكارا اللي كنستعمل تاع جولدن روز بانوراميك لاشز لو ميور ماسكارا بور موا. دابا حنا سالينا غادي ندوزو للحجبان. الحجبان راكم عارفين ما يزيدش عليا نطراسيهم اي تو جو trouve que ça ne va pas ou j'aime pas faire ça دونك كنمشي ديما لا فاسيليتي وكناخذ ماسكارا من عند بينيفيت ولا جولدن روز اللي هو غنستعمل هذا تاع جولدن روز وغادي نجي نشطب به الحجبان ديالي ونيت باش ما يبقاوش هكا بويض اي تو ça va leur donner de la couleur et ça va les définir sans forcément les نطراسيهم بالكريون ولا بان جيل. هذا فريمون بور الناس المغازين ولا اللي ما كيعرفوش يصايبوا حجبانهم ولا ديروا بحالي والله حتى ça marche. Et voilà le travail. دابا غادي ندوزو للفم وغادي نديزوميكم سورتو باسكو صافي قربتوا لي شويه بزاف. بور لو روج ا ليفر نتوما الذوق ديالكم. انا كون ما كنتش غنصور وكنت غادي نخرج كنت غندير ان نيود كنت غادي ندير هذا le Huda Beauty Bombshell. Pour moi c'est le nude parfait. هذا اللي كنت غندير. Néanmoins vu que Aziz il y a toujours plus et بغيت نبقى كومي في داكشي un peu automnal et tout صاريت ندير هاد اللون super dark. Donc غادي نستعملو la couleur 66 تاع Sephora les lip stain que j'adore. هادي c'est une vraie couleur automnale j'adore. Et voilà le travail. بلاتي عرفتوا شنو فريمون بور سو ميت دون التريك اوتونال هاني جا انا تاني درت لكم شويه باقي اون ايتاب اللي هو الفيكساتور. غادي ندير هذا الفيكساتور هذا ديال كاتريس لو بيرمننت فاين كو جيم ترو. اي فوالا لي زامي ناني جيم ترو هاد الميك اب جو l'aime trop, c'est trop beau, je trouve que ça va trop bien. انا ما كذبش عليكم اصلا كنت قلتها لكم في واحد لا فيديو من نهار بلاتي بعدا راه كيبقى يطيح لقاش كبير عليا واحد شي شويه. من نهار صبغت شعري هكا جافي دو مال ان بو مو ماكيي حيتاش بزاف تاع الوانات ما بقاوش كيجيو مع شعري دوكو فوالا. مي صراحه جيم ترو هاد الميك اب je trouve que ça va trop bien هاد الميك اب مع هاد لا سيزون مع لي شوفو اي تو. الى اوتو في الدار n'hésitez surtout pas à m'envoyer vos photos à partager en story Instagram. انا je me ferai un grand plaisir de vous repartager انتي. Je sais الناس غيجيهم شارجي je sais mais c'est vraiment pas le but. انا ندير لكم un maquillage naturel. Le but هو des maquillages chargés, osés, élaborés. Voilà. J'espère هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم تكونوا دوزتو وقيته زوينه et تكونوا تحسوا شي لي توتو ميك اب ديالي. انا صراحه ديما كنقولها لكم ça fait partie de mes vidéos préférées que j'adore filmer. Le maquillage pour moi c'est pas juste du maquillage où ça fait, c'est une passion, c'est un échappatoire qui est بزاف هكا نقلب بالوانات و je me maquille et tout et خلاص فاش je partage ça avec vous en vidéo ça me fait encore plus plaisir. Mais bon j'espère انكم تكونوا دوزتو وقيته زوينه et on se retrouve inchallah très prochainement pour une nouvelle vidéo هنا sur la chaîne et voilà abonnez-vous ولا مازال ما تابونيتوش like comment ou je vous fais des énormes bisous. Bye.